اتفضل تلي. فروا يا جماعة. الله ما شاء الله خير خير وبركة. شايفين فروا. ما رايح من زمان قبل التلي. عشان ليش هو سهل عشان ما هنا تلي. أتناول دخل البيت. يلا عايزين يا عينينا يا جماعة عينينا تلي. لا ما شاء الله امطار خير وبركه وثلج زياده. الله يجزي كل هذا الثلج. كويس. انا يلا عيني هناك مكون كيف؟ ها؟ على بيت جيب لك حاطه جيب لك سوريا خمسة يعني. ها؟ ما شاء الله. شو اللي ترجع انت؟ ايوه الحصانه بالله عليك. يلا هذا الحياه. الله يجزيك خير. بص هذا اللي هو اللي